بسم الله الرحمن الرحيم. يا عليم يا حليم حسبي الله رب العالمين. يا ظاهر يا باطن حسبي الله رب العالمين. يا ملك يا قدوس حسبي الله رب العالمين. يا مؤمن يا مهيمن حسبي الله رب العالمين. يا مفيد يا مدبر حسبي الله رب العالمين. يا معيد يا مبيد حسبي الله رب العالمين. يا منيع يا سميع حسبي الله رب العالمين. يا بعيد يا قريب حسبي الله رب العالمين. يا حنان يا منان حسبي الله رب العالمين. يا قاضي يا عادل حسبي الله رب العالمين. يا وكيل يا كفيل حسبي الله رب العالمين. يا فاصل يا واصل حسبي الله رب العالمين. يا مهلك يا منتقم حسبي الله رب العالمين. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا الله العليم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم يا سبب من لا سبب له يا سبب كل ذي سبب يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك
وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. يا عليم يا حليم حسبي الله رب العالمين. يا ظاهر يا باطن حسبي الله رب العالمين. يا ملك يا قدوس حسبي الله رب العالمين. يا مؤمن يا مهيمن حسبي الله رب العالمين. يا مفيد يا مدبر حسبي الله رب العالمين. يا معيد يا مبيد حسبي الله رب العالمين. يا منيع يا سميع حسبي الله رب العالمين. يا بعيد يا قريب حسبي الله رب العالمين. يا حنان يا منان حسبي الله رب العالمين. يا قاضي يا عادل حسبي الله رب العالمين. يا وكيل يا كفيل حسبي الله رب العالمين. يا فاصل يا واصل حسبي الله رب العالمين. يا مهلك يا منتقم حسبي الله رب العالمين. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا الله العليم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم يا سبب من لا سبب له يا سبب كل ذي سبب يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك يا حي يا قيوم اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر